همزة زين إلام يا زبر لي إلي نون ألف مد زبرنا إلينا همزة زين إلينا يا ألف زبر يا إن إلينا إيا با زبر با إلينا إيابا هاميم بيشهم إلينا إيابهم وقفا إلينا إيابهم همزة زير إلام يا زبر لي إلي نون المد زبرنا إلينا همزة زير إلينا نائي وقفا هم؟ إلينا يا ألف زبر يا إلي إلينا إيا با زبر با إلي إلينا إيا با زبر با إلينا إيا بهامي فيشهم إلينا إيابهم وقفا إلينا إيابهم خا يا زبر خيرا يا دو زبر ري خيرا يا زبر يا خيرا يا را زبر را خيرا يرى ها الٹا پیش ہو خيرا يره وقفا خيرا يره يا زبر خيرا يا زبر غي خيرا يا زبر يا رايا دو زبر ري رايا دو رايا زبر ري غنى भी होगा رايا دو زبر غي خيرا يا زبر يا خيرا يرى زبر را خيرا يرى وقفا خيرا يرى हाँ छोड़ दिया बेटा आपने ها पेश हूँ ها ها उल्टा पेश हूँ خيرا يراه وقفا خيرا يراه شين را زبر شر رايا دو زبر ري شر يا زبر يا شر يا را زبر را شر يرى ها الٹا پیش ہو شر يره وقفا شر يره شين زبر شرى شين را زبر شر را يا دو زبر ري شرا يا زبر يا شرا يراك را زبر را شرا يا يرى ها उल्टा पेश हूँ شرا يراه وقفا شرا يراه ميم يا زير مي قاف ألف زبر قا ميقا تا يا دو زبر تي ميقاتي يا واو زبر يو ميقاتي يو ميم زبر ما ميقاتي يوم وقفا ميقاتي يوم ميم يا زير مي قاف ألف زبر قا مي قا تا يا دو زبر تي مي قا تي وقفا مي هم؟ يا واو زبر يو ميقات قيتي يو ميم زبر ما ميقاتي
يوم وقفا ميقاتي يوم. فزبر فميم يا زبر مي فمن يا عين زبر يع فمن يع ميم لام زبر مل ميم لام زبر مل فمن يعمل وقفا فمن يعمل قال برفع ميم زبر مي ميم ميم يا زبر مي ومي يا عين क्या زبر قلنا يا. नहीं होगा बेटा मीम या जबर मई फमई या आइन जबर या फमई या जी قال برفع ميم يا زبر مي ومي يا عين يا عين زبر يا ومن يا और ना ميم करे ومن يا ميم لام زبر مل ومن يعمل وقفا ومن يعمل. अब रोहानी के साथ पढ़े إلينا إيابهم وقفا إلينا إيابهم خيرا يراه يراه وقفا خيرا يراه شرا يراه وقفا شرا يراه ميقاتا تن تن ميقاتي يوم ميقاتا يوم وقفا ميقاتا يوم يوم ومن يعمل وقفا ومن يعمل